هلو، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. طبعا هنا أنا حبيت اروح للمعرض المصري اللي هو يكون تحديدا في الناصرية. فتحوه يمنا وحبيت اخذكم ويانا، ومثل ما شايفين حبيت اراويكم اكثر من ثقافة. مثل ما شايفين هواي ثقافات موجودة. انا توقعت بس المصري، بس طلع مو مصري، ايراني وفلسطيني وسوري ولبناني وطبعا المصري. وهاي مثل ما شايفين طبعا هنا هاي اللواشك، وهنا الثياب والبدلات المصرية. هنا أنا حبيت تضحكون علي، ما أعرف ليش صورت هذا الشيء، ما أعرف، لأن صراحة أول مرة أشوفهن عندنا بالعراق، أول مرة أشوفهن هيجي يعني فضول صورتهن. بس صراحة هواي شغلات عندهم المصريين، اكو شغلات كلش تحفيات حلوة، هواي عجبني. و احنا هم اشترينا كم شغلات من ذني، وهواي امور احنا كنا مشترين من ايران، صارنا فترة ما رايحين ايران فمفتقدين، الحمد لله لقيتهن بالمعرض المصري الايراني. هذا هنا اخذ قلبي، ايش قد ما جميل، جميل بشكل يعني تحفيات والنقشات فد شي مو طبيعي، جنيت عليه، كلش حلوات. وهنا خلصنا الفرة مالت المعرض، وهنا حبينا ناكل شيبس من هذا او بالدخان. طبعا تعرفون هذا بعد تحبين تسوين روحك عود على اساس جاي تدخنين. ولهنا ينتهي الفيديو.